يروح الشغل مثلا مشي بقى صحته، كل الكلام ده هو ما قبل العمليه ما كانش بياخد باله ان الكلام ده من تاثير العمليه، الى جانب شكوى كتير جدا من اهل المريض ما بيشتكوهاش برضو، يعني احراجا من المريض نفسه. الحقيقه برضو وجود الليزر معانا عمل طفره الحقيقه في موضوع العمليات، وازاي العيان بقينا نقدر نتحكم في جزء من الملي من حلقه. شفتوا حضراتكم الحلق بتاع الاستاذ مبروك معمول وكانه معمول مرسوم زي ما بيقولوا كده ايه بمسطره، وهو ده الحقيقه اهميه الليزر معانا. طيب وجع الودان، مين فينا ما بيشتكيش ولا اشتكى ولا شاف ولا جاله قبل كده وجع في ودانه؟ الحقيقه الوجع الودان والام الودن اسبابها كتيره جدا، لكن ابوغ حاجه فيها ان وجع الودن يصحيك بالليل الساعه 2 تجري على اقرب دكتور انف واذن. الحقيقه النهارده احنا هناخد سبب من الاسباب المهمه جدا اللي بتعمل الم ووجع في الودان سواء للكبار او الصغيرين، لكن خاصه في الكبار. انا الحقيقه النهارده اخترت لكم موضوع لان كم العيانين اللي بشوفهم اليومين دول بيجوا لي بشكوى فطريات وخراج في الاذن كتير جدا جدا جدا، عشان كده اخترت لكم النهارده موضوع فطريات وخراج الودن. هو السؤال الحقيقه يعني ايه فطريات؟ بنسمعها كتير جدا، يقول لك عندك فطريات في ودانك، بنسمعها كتير جدا. بصوا يا جماعه، الفطريات اللي بتبقى موجوده داخل الاذن في منتهى البواخه والغلاسه الحقيقه. ليه؟ لان هي بتنمو تحت الجلد بتاع الاذن الخارجيه. تخيلوا بقى الفطر ده مش بينمو بره، مع ان المشكله كلها بتبقى خارجيا سواء صديد او سواء مش يعني حاجات نازله، لكن الفطر بينمو تحت الجلد. عشان كده مشكله كبيره جدا في موضوع الفطريات. انا عايز افرجكم على صور بتاعه التهابات الاذن الخارجيه ونعلق عليها وموضوع فطريات الاذن. دي الصوره الاولانيه، دي طبعا فطريات، وده التهابات في الاذن الخارجيه، التهابات شديده جدا. شايفين الودن شكلها عامل ازاي؟ ده طبعا دي حاله متاخره. شايفين الودن متضخمه، الالتهابات عملت التهابات في الاذن الخارجيه وابتدت تاكل كمان في الودن. الصوره اللي بعديها دي طبعا برضو التهابات والصديد نازل قدام حضراتكم، والتهابات شديده جدا والودن نفسها بتتورم. الصوره اللي بعديها شايفين القناه بتاعه الاذن، لو اي حد بص في ودن حد تاني هيبص تلاقي في فتحه في الودن، الفتحه هنا تقريبا مش موجوده. ليه؟ لان الالتهابات الموجوده جوه بتقفل الودن وبتعمل شبه خراج. طيب هو السؤال الحقيقه هي فطريات الودن دايما العيان اللي بيجي لي تخيلوا بيجي لي في نفس اليوم كل سنه وفي نفس الشهر كل سنه، هو خلاص حفظ، او بتجيله مرتين في السنه دايما يجي يقول لي ايه؟ انا الفطريات بتجيلي مثلا في اول دخول الشتاء وفي الصيف. هو بيبقى عارف ليه، بقاله 5 6 سنين 10 سنين على كده. طيب هو السؤال ليه؟ الحقيقه احنا مش يعني طالما تعددت الاجابات يبقى السبب الاساسي والواضح مش موجود. اسباب كتيره، ناس كتير قوي بيقولوا او يعني ابحاث كتير بتقول ان السبب هو تغير الفصول، ان السبب هو العرق بتاع الصيف، ان السبب هو شخص نفسه عنده قابليه ان ودنه تكون فطريات. اسباب تاني بتقول ان السبب الوزن الزائد، الزياده قوي ممكن يعمل فطريات. لو في غدد عرقيه كتير جوه الودن بتكون شمع كتير، وغدد بتفرز دهنيه او غدد شمعيه بتفرز شمع كتير، بتبقى الودن بيئه صالحه لنمو الفطريات. اسباب كتير جدا الحقيقه، من ضمنها لو قناه الودن ضيقه، لو العيان عنده سكر، وكمان لو العيان عنده عاده سيئه جدا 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 وهي الهرش واللعب في الودان. كتير جدا بنلاقيهم طول ما هو قاعد يا اما جايب بنسه يا قلم يا اي حاجه في ايده وقاعد يلعب في ودانه. طبعا دي الحقيقه عاده سيئه جدا. بيقول لك انا بنظف وداني. يا سيدي الودن ما بتتنضفش، الودن معموله بطريقه طبيعيه ربنا عاملها بتنظف نفسها بنفسها، سواء كان بطبقه الشمع اللي فيها، سواء كان بالشعيرات الصغيره جدا اللي فيها، كل ده بينظف الودن لوحدها. طيب اعراض التهاب الاذن الخارجيه او الفطريات ايه؟ اول اعراض بسالها يقول لك العيان يجي يقول لي انا بهرش بقالي اسبوعين 3 في وداني، هرش مستمر، وداني بتاكلني، بحك فيها طول النهار والليل. طيب بعد كده يبتدي يبقى فيه الم بسيط، وبعد كده يقول لك انا بحط ايدي في ودني احس ان ودني مش بتجيب صديد، لا ودني كانها مبلوله وما بتنزلش صديد جامد لكن مضايقاني. السمع ابتدى يقل، ابتدى يبقى فيه وش، ابتدى يبقى فيه الم، ما بنامش بالليل كويس، في نغزه فيها،
كل الحاجات دي بتقول ان ده بدايات طبعا وجود فطريات في الاذن. طيب هو السؤال، هل فطريات الاذن علاجها ايه؟ هل خراج الودن علاجه ان انا بجيب مشرط واروح فاتحه؟ لا طبعا. علاج فطريات وخراج الودن ان احنا اول حاجه بنعملها، ودي مهمه جدا جدا جدا، ان احنا بنغسل الودن. كتير جدا من العيانين يجوا يقولوا لي ده احنا لسه غاسلين المره اللي فاتت يا دكتور هشام، وغسلنا مره واثنين وثلاثه ومفيش فايده. ما هو طبعا لان الغسيل بس مش هو العلاج. الغسيل ده هو اول طريقه واحد الحاجات اللي بنعملها عشان نعالج الودن. اول حاجه بنغسل الودن كويس جدا جدا، وبعد كده بنحط فيها فتيل، لان بكريم مضاد للفطريات ونوع انواع تانية من الكريمات سواء كان مضاد حيوي. ليه؟ لان الكلام ده كله اولا بيعمل طبقه من جدار الودن زي ما احنا قلنا، لان الفطريات بتنمو تحت جدار الودن، فبيبتدي يعزل اي بقى الفطريات. تخيلوا بقى ايه اللي بيحصل، ان الفطريات لما بتنمو بتعمل تقشير او فصل لجدار الودن بيخليه يخرج. عشان كده كتير جدا من العيان تبص تلاقيه مخرج من ودانه حاجه عامله زي ورقه الكلينكس المبلوله، وهو ده الفطر بالظبط اللي خرج طبقه الودن الخارجيه. بعد ما الطبقه دي بتخرج بقى ويطردها الفطر، ابتدي اعالج الفطر بقى وابتدي اعمل له غسيل تاني وابتدي احط فتيل تاني. عشان كده خدوها مني نصيحه، خراج الودن لازم فطريات الودن وخراج الودن لازم تتعالج مظبوط 100%، واقل فتره للعلاج اسبوعين. اقل من اسبوعين ترجع مره تاني. عشان كده كل العيانين بتوعنا بنصحهم بعد علاج اسبوعين يعدي عليا كمان مره بعد شهر، خوفا من رجوع الفطريات مره تانية. طيب خلصنا موضوع الفطريات. طيب الحقيقه امبارح عدت عليا مش عدت عليا، اتصلت بيا الحقيقه يعني احدى مريضاتي العزاز عليا جدا، وقالت لي ان ابنها عنده تقريبا 20 سنه وجاي له سفر خارج مصر لمده مثلا 3 اشهر. طيب ماشي كويس جدا والف مبروك وبتاع، ربنا يعني يوفقه. قالت لي بس هو يا دكتور هشام ده بياخد ابره البنسلين، بقاله 10 سنين بياخد ابره البنسلين، ومشكله ان هو يقعد 4 اشهر من غير ما ياخد ابره البنسلين. الحقيقه انا اتخضيت لما سمعت كلمه ابره بنسلين و10 سنين. قلت لها الله، هو بياخد ابره البنسلين ليه؟ قالت لي بياخد ليه؟ الولد عنده حمى روماتيزميه وعنده بكتيريا عنقوديه. قلت لها ياه، وهو يعني المفروض كنت اعرف، لان الولد كنت اعمل له الحقيقه عمليه اللوز من فتره طويله جدا يعني. فقلت لها طب يعني الاعراض بتاعت الحمى الروماتيزميه ايه، واعراض اللي انت بنيتي عليها ابره البنسلين؟ قالت لي لا، الاعراض ايه ده، حمى روماتيزميه وبكتيريا العنقوديه اللي هي اللي بتاعت الحمى الروماتيزميه. قلت لها ماشي، اتشخصت ازاي؟ قالت لي ابدا، عملنا تحليل وطلعت سرعه الترسيب عاليه. الحقيقه انا سمعت كلمه عملنا تحليل وطلعت سرعه الترسيب عاليه والولد بياخد حقنه البنسلين ولا ابره البنسلين بقاله 10 سنين، انا الحقيقه يعني حزنت جدا. الحقيقه حزنت على اولادنا اللي الحقيقه يعني اتحطوا في بيئه وفي مجتمع الحقيقه يعني مش ذنبهم، لكن ما ادهمش الحقيقه حقهم، ما ادهمش الرعايه الطبيه المظبوطه، ما ادهمش الحقيقه الرعايه اللي المفروض اي واحد تاني بياخدها. والحقيقه اللي احزنني اكتر واكتر واكتر مش ان الولد راح لطبيب مثلا والطبيب يعني ما كانش زي ما بيقولوا ابديتنج او يعني متماشي مع احدث الابحاث، وان كانت الابحاث دي ما يا جماعه بقى لنا 15 20 سنه الكلام ده يعني احنا درسناه من 30 سنه في كليه الطب. فالحقيقه اللي زعلني قوي واحزنني قوي ان الكلام دون الولد بيتابع في مستشفى كبيره جدا تبع هيئه كبيره جدا، المفروض ان هي هيئه يعني المفروض ان هي هيئه محترمه يعني، وللاسف برضه في مكان مهم جدا داخل القاهره يعني مكان وكل الكلام ده، ومع هذا للاسف لسه ماشيين بان سرعه ترسيب عاليه ندي الولد ابره البنسين. انا الحقيقه مش هطول عليكم، لكن زي ما قلت مليون مره وهكرر ومش هزهق ان انا اكرر ان يا جماعه ابره البنسلين ما بتتاخدش الا تحت استشاره 2 من الاطباء، دكتور الانف والاذن ودكتور القلب. طيب يا ريت نعرض الصور عشان افرجكم ونقول اعراض الحمى الروماتيزميه اللي تخلينا ندي ابره البنسلين ايه. بالله عليكم لو حد فيكم ابنه تعب ورجله ورمت بالمنظر ده اللي هي الرجل اللي على شمالنا،
الركبه اللي على شمالنا دي ركبه حمى روماتيزميه وصلت المفاصل. الصوره اللي بعد كده المنظر ده حلق مصاب بالبكتيريا العنقوديه وحمى روماتيزميه. المنظر ده لو اتشاف هي دي منظر شكل الحلق بتاع الحمى الروماتيزميه. الصوره اللي بعد كده ده طفح جلدي لطفل مصاب بحمى روماتيزميه. لو حد ابنه اتصاب بطفح جلدي زي ده يقلق ونقول ان دي شكل من اشكال الحمى الروماتيزميه. طيب هو السؤال، مش انتوا شفتوا كل الكلام ده؟ طيب السؤال، لما نشوف الكلام ده كله جاري ندي ابره البنسلين؟ ابدا. تخيلوا بقى، ابدا. امال ايه؟ امال احنا عندنا الحقيقه حاجه كرايتيرياز او يعني شروط او اشتراطات عشان ندي ابره البنسلين. لازم يبقى في حاجه من ديا مع حاجه تاني، او لازم يبقى حاجتين من دول، من الحاجتين الكبار اللي هي رجله ورمت، عنده مشاكل في القلب، عنده الطفح الجلدي، عنده مشاكل عصبيه، وخدنا مسحه من زوره ورحنا وديناها معمل التحليل بتاع الباثولوجي او بتاع الكلام ده، وبيقول ان فعلا عنده بكتيريا عنقوديه. عشان كده بندي ابره البنسلين، ما بنديهاش كده يا جماعه. وكمان انا ما بديهاش شخصيا، انا بعمل الكلام ده كله وبروح باعت الحاله ليه او المريض لدكتور القلب، سواء كان لو صغير ببعته لدكتور قلب اطفال او للكبير لدكتور قلب، بيرد عليا يقول لي حاله القلب كذا، عملت له سونار لقيت عنده كذا في صمام القلب، ونقعد نقول طب هندي ايه والمده قد ايه وطريقه الابره ازاي. يا جماعه من فضلكم يعني رحمه بابنائنا بالراحه عليهم في موضوع الحمى والابره البنسلين. طيب انا بقول ان مفيش عندنا اهم من ولادنا، مفيش عندنا اهم من ولادنا. عشان كده لما في طفل منهم سواء ولد او بنت بيتعب، البيت كله بيتقلب، الاب حياته بتتقلب، الام حياتها بتتقلب، والولاد كل حاجه عفوا كل حاجه في البيت حياتها بتتقلب. طيب احنا الحقيقه عندنا دايما يعني كأنف واذن عندنا يعني نوعين من الاعمار بيحصل فيهم شويه مشاكل. العمر الاول من سنه ل5 سنين للاطفال، وده مشكلته كلها في موضوع ايه بقى؟ موضوع التهابات اللوز، مشاكل الانف، مشاكل اللحميه، وده كله بيأثر على السمع وبيأثر على قناه استاكيوس وبيعمل لنا مشاكل وميه ورا الطاوله. عشان كده اول 5 سنين الاطفال للانف والاذن في منتهى الاهميه. المرحله العمريه الثانيه الحقيقه اللي هي مرحله البلوغ، اللي فيها بيحصل تطورات في الانف، والانف بتصل لمرحله من التطور او مرحله النمو الى اخر مرحله تقريبا عند 16 15 سنه. تمام؟ المرحله دي بتظهر فيها كتير من الشكاوى وخاصه شكوى الحاجز الانفي. عندنا مرحله ثالثه الحقيقه اللي هي مرحله بقى الشخير، اللي هي بيظهر الحقيقه ممكن يظهر في اي سن، لكن حوالين الاربعينات، قبل الاربعين وبعد الاربعين وانت طالع. طيب منطقه الانف ومشاكل الانف في الفتره العمريه بتاع سن البلوغ مشكله كبيره جدا. عشان كده ناس كتير جدا بتيجي تقول، واقول لها ده الحاجز الانفي، تقول لي الحاجز الانفي عند 16 سنه ولا 17 سنه يا دكتور هشام، يعني هو ما هو مولود من يوم ما اتولد هو عنده حاجز انفي، اشمعنى يظهر النهارده؟ ما احنا قلنا الانف بتتطور وبتنمو وبيبتدي الانف تاخد الشكل الطبيعي عند 15 16 سنه. دي حاجه. الحاجه الثانيه الانف بتفضل تتحمل لغايه ما توصل لمرحله خلاص، زي اللي بيشرب سجاير يفضل يشرب سجاير 20 سنه وبعد 20 سنه يبتدي يشتكي. طب ما انا بشرب سجاير 20 سنه، اشمعنى بعد 20 سنه جاي تقول لي ابطل سجاير؟ ما هو حضرتك يعني جسمك كتر خيره، كتر خيره، تحمل ما فيه الكفايه. انت عايزه يعني تفضل تموت فيه وتدي فيه سموم وهو يقول لك لا انا ما فيش مشكله طالما بقى لي 20 سنه متحمل. طيب يجي لي سؤال تاني كتير، يا دكتور هشام عملنا عمليه الحاجز ورجعت. يا جماعه مفيش حاجه اسمها عمليه حاجز ترجع. ليه؟ لان انا بعد الغضروف ده ما بيرجعش تاني. لكن انا معاك ان اعراض العمليه ممكن ترجع تاني لو العمليه ما اتعملتش بنسبه نجاح 100%. 99% في رايي الشخصي احتمال كبير ان الاعراض ترجع تاني. فخد بالك ان الاعراض لما ترجع ده معناه ان في مشكله لسه موجوده جوه انفك وما اتحلتش 100%. طيب يا دكتور هشام انت كتير جدا بنسمع ان انت بتعمل لنا عمليه الحاجز مع اللوز. لا احنا عايزين نعمل الحاجز بس، بلاش اللوز. طيب الحقيقه المريض لما بيجي لي
وبيستأمني على نفسه ويقول لي انا عايز اعمل عمليه، مش عايز اعمل عمليه، انا بشتكي من صداع، انا بشتكي من ريحه وحشه، انا بشتكي من خنقه، هو انت حضرتك انا بتفق معاك ان انا اعمل لك عمليه الحاجز، ولا اتفقنا مع بعض ان بفضل ربنا باذن الله انت هتتحسن بعد العمليه؟ طبعا هي اتفقنا بيبقى انت هتتحسن بقى، لان انا شايف ان التشخيص ده بالعمليه دي هيحسن المريض. فلما انا اجي اقول ان انت محتاج تعمل عمليه في الانف وعمليه في الحلق، ده ما اسمهاش عمليتين، هي اسمها احنا بنعمل اللازم عشان نصل بنتيجه العمليه او بنتيجه اللي احنا بنعمله لل100% اللي حضرتك عايزه واللي انا عايزه قبليك. تمام؟ طيب اخر سؤال بيقول لك بقى ايه؟ طب يا دكتور هشام بصراحه انا مش جاهز اليومين دول قوي، اديني علاج كده 6 اشهر افتح بيه مناخيري واعدل بيه الحاجز الانفي واشيل بيه اللوز كده اي علاج واجي لك بعد 6 اشهر اعمل. يا جماعه طالما قلنا كلمه عمليه يبقى ما ينفعش علاج. طيب احنا معانا النهارده الحقيقه بنت في سن 16 17 سنه بتشتكي من حاجز انفي عامل لها مشكله، بتشتكي من اللوز عامله لها مشكله. انا عايزكم تشوفوها جوه اوضه العمليات شكوتها عامله ازاي ونرجع لكم مره تاني. انا اسمي ايه سيد، عندي 17 سنه، هدخل ان شاء الله في العمليات واعمل عمليه حاجز انفي وعمليه اللوز. ليه بقى بتعملي الحاجز الانفي واللوز دي ايه؟ الحاجز الانفي عشان مناخيري على طول تبقى مسدوده، واللوز في بلغم في زورك ولا حاجه مع الكلام ده؟ في بلغم وزوري بيفضل ياكلني وداني برضه، بطني بتوجعني على طول وركبي وزوري بقى ما بقدرش منه خالص. خايفه ليه طيب ايه؟ ولا عادي ان انت تخافي؟ لا عادي. خليه على ربنا ان شاء الله، ان شاء الله هتعملي العمليه وباذن الله تتحسني وتبقي كويسه ان شاء الله. ان شاء الله. ادعي بس قولي يا رب ان شاء الله باذن الله. نشوفك بعد العمليه بقى ان شاء الله. ان شاء الله. شفتوا الحقيقه يعني ايه بنت اموره جدا، عندها مشكله الصداع، عندها مشكله حاجه غريبه، بطنها بتوجع. هي ايه علاقه بطنها بمناخيرها؟ ايه علاقه بطنها بالحاجز؟ يا جماعه ما احنا قلنا انت حضرتك بتيجي تشتكي لي انا بربط لك كل الشكاوى بتاعتك مع بعض. الحاجز ده مش بينزل بلغم، بينزل مخاط، المخاط بينزل على حلقك يعمل التهابات في اللوز مزمنه بعد سنه واثنين وخمسه، يعمل لك مشاكل جامده جدا. مش المخاط ده بينزل على معدتك سنه واثنين وثلاثه يعمل لك مشاكل في المريء ويعمل لك مشاكل في المعده كمان، معدتها مش مظبوطه، مغص، امساك، عندها كتير جدا بيتشخص الحاجز او مشاكل الحاجز بانه ارتجاع في المريء. الحقيقه زي ما انا بقول دايما يا جماعه العمليه مش بس عمليه حاجز ولا بس عمليه لوز، لا العمليه نتيجه. ودايما زي ما بقول دايما ان مشكله الحاجز الانفي واي مشكله مريض وخاصه لاولادنا مش الولد بس هو اللي بيشتكي، البيت كله بيشتكي. انا النهارده عايزه اوريكم اسره آية الحقيقه باباها يعني بعد العمليه شكله عامل ازاي، مبسوط قد ايه. وبعدين في حاجه مهمه جدا، العيان اللي بيجي يعمل عمليه عايز يتاكد ان بنته كويسه، فخدوا بالكم هو بطريقته زي ما بيقولوا البسيطه عايز يتاكد ان بنته بقت تتحمل الحراره، بقت تتحمل المشي، بقت تتحمل الكلام ده كله. خدوا بالكم هو هيقول ايه وعمل اختبار لبنته ازاي قبل ما يجي لي عشان يقول لي العمليه كويسه ولا مش كويسه. نشوف كده والد آية ونرجع مره تاني. الحمد لله على السلامه يا آية. بتضحكي النهارده ومبسوطه اهو بعد ما عملنا عمليه اللوز والحاجز الانفي ولا ايه؟ الحمد لله. طمنيني اخبارك ايه؟ بعد ان شاء الله انا كنت داخله عشان اعمل عمليه الحاجز الانفي واللوز، والحمد لله يعني دلوقتي اتحسنت احسن من الاول وبفضل الله يعني انا بشكر ربنا. ايه اللي انت اتحسنتي فيه؟ دلوقتي انا كنت باجي انام ما كنتش بقدر اخد نفس خالص، دلوقتي بقى يعني اتحسن اكتر ومبقاش زي الاول. الصداع اخباره ايه؟ الصداع يعني كويس الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. الوجع بتاع رجليكي، الهمدان، ابره البنسلين اللي انت كنت ماشيه عليها بقالك قد ايه ماشيه على ابره البنسلين؟ بقالي كتير. كام سنه؟ حوالي 3 سنين كده. 3 سنين. ها يا ابو آية اخبار آية ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. والله يا دكتور احنا مش عارف اشكر حضرتك ايه. آية دي كانت بتبقى نايمه، كانت بتقوم من عند النوم مخنوقه وبتصوت من رجليها ونفس مفيش وبقى رجل مفتوح
والشخير ده ما قلتش لحضرتك عليه. والحمد لله ربنا هدانا حضرتك، الحمد لله. عملنا العمليه. بس بعد ايه؟ بعد ما لفيت بقى وتعبت على الدكاتره بره تاخدوا العلاج ويقولوا لي ايه؟ هتتحسن. مفيش تحسن، ده عمليه قالوا لي ملهاش عمليه. فبقالنا حوالي 3 سنين عاملين عمليات، والله لك الحمد والشكر. حتى ميعادي مع حضرتك بالليل الساعه 10 بالليل. فاستغربت ان باجي في عز الظهر عشان اشوف نفسها عامل ايه في الحر دوت. هي كانت بتتعب في الحر قبل كده؟ مش اي مشوار. يعني هي بتروح معهد بتاع تحفيظ القران وكده، فكانت بتيجي ايه مخنوقه وبترمي ما بتقومش يعني رجليها ونفسها مخنوق يحاولوا بالمروحه مش عارف ايه. وكانت بتبقى تعبانه جدا. دلوقتي جايه بعد العمليه الحمد لله لما جايه في عز الظهر وانا عملتها تيست يعني في الوقت دوت عشان اشوف نفسها اخبار ايه. حضرتك عامل ايه يا النهارده؟ الحمد لله. الحمد لله. يلا الحمد لله على سلامتك كده. شكرا لله ثم ليك انت يا الله. ونشوفك بتضحكي كده. شفتوا حضراتكم ابره البنسلين ماشي عليها 3 سنين. 3 سنين ابره البنسلين ماشي عليها. شفتوا حضراتكم الاب بيشتكي حاجات ما اتقاليش قبل العمليه، ولا قال ان رجليها بتوجعها، ولا قال ان هي بتتخنق، ولا قال ان هي بتتخنق في الحر، ولا قال ان هي كل الكلام ده، ولا اعرف عليه حاجه بعد العمليه. دايما بعد العمليه شكاوى كتير جدا بتظهر والحمد لله بتكون انتهت. الحقيقه بفكركم مره تاني، حلقتنا خلصت بسرعه جدا جدا جدا، ولكن بفكركم مره تاني ان ميعادنا كل يوم سبت الساعه 5. بفكركم بمراكزنا، المركز الرئيسي في شارع 85 شارع سودان المهندسين، ومركز في توين تاورز في الشيخ زايد. الى جانب بفكركم ان احنا فتحنا الحمد لله بفضل ربنا مركز جديد، وبنروح السودان الخرطوم ان شاء الله هروحها باذن الله على اخر شهر 12. بفكركم ان احنا بنروح لتقريبا كل المحافظات. دمياط هروح، دمنهور ان شاء الله هروحها باذن الله يوم 11/12، الوادي يوم 21/12، والاقصر واسوان 26 و27/12. بقول لكم بفكركم مره تاني ان انتوا تبعتوا لي كل فيديوهاتكم على الصفحه بتاعتي مركز الشخير دكتور هشام ابراهيم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، واترككم في حفظ الله وامنه، مع تحياتي حكيم الانف والاذن دكتور هشام ابراهيم.